وليد الركراكي بعد تعادل المنتخب المغربي ضد موريتانيا يخرج بهذا التصريح. قال وليد الركراكي باللي كاع ما فرحان بهذه النتيجة، خصوصا في الشوط الأول كان اللعب ناقص بزاف وكانوا بزاف ديال الأغلاط، الدراري ترخاو بزاف، ولكن هذا الشيء خاصنا نتعلموا منه، وخاص اللعابة يعرفوا باللي ملي كنلعبوا في الدار راه الخصم ديالنا غيبغي يضيع الوقت، ولكن حنا خاصنا نلقاو الحل ونتوقعوا أي حاجة. وصراحة حنا ما لعبناش اليوم في المستوى، واللعابه ماشي كاملين لعبوا مزيان، ولكن راه وقعات بزاف ديال التغييرات في المنتخب اللي يخليو اللعابه ماتش على ماتش يتأقلموا مع بعضياتهم، حيث خاصنا فاش يوصل شهر 6 نكونوا واجدين 100% باش نلعبوا Coupe du Monde، وان شاء الله في هذا المدة نكونوا لقينا الحل.